انت شايف ايه اللي ممكن يهدم الوطن من ناحيه الشعب؟ الجهل والأمية، مش بس الأمية التعليم يعني، وإن تعيش عصر التفاهة. فعصر التفاهة يدمر لك كل الأجيال اللي موجودة. لما أنا أبقى ابني بيتفرج على التلفزيون ولا بيتفرج على أو بيطلع على السوشيال ميديا، ويلاقي اللي اتعلم قوي قاعد في بيتهم أو قاعد على القهوة، وشايف الجاهل بقى عنده 3 4 عربيات طبعا. وهم في الخارج عن طريق الفيسبوك يبروز لك الناس التافهه اللي بتغني غنى تافه، اللي بتقل ادبها، كل ده على التيك توك والحاجات ديت، بيقول لك اغنياء جدا. فابنك هيقول الله، طب انا اتعلم ليه؟ طب انا ده قدوتي. فيصبح قدوتك قدوه ولادنا بقى ايه؟ اللي يلبس حلق، واللي يحط عقد الماس في رقبته طبعا. واللي يرقص شرقي ويلبس بدله شرق، بدله شرقيه، حاجات تموت من الضحك. بس الواحد فعلا مكلوم، يعني متضايق لان مصر عمرها ما استسلمت لا لاختراع ولا ابتكار.